السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيم لوفرز معكم، j'espère راكم ملاح. سمحوا لي بزاف parce que هاد le vol هذا راني قريب الحق لوس انجلوس. كنت بديت le vol يعني من l'aéroport de San Diego، enregistrيت كلش، يعني la préparation du vol، taxi، bon pushback، taxi، l'atterrissage، le décollage et tout. لحقت لهنا la phase تاع l'approche، كان عندي problème في ال micro، en fait ماشي في ال micro mais في ال disque dur، يعني كان full، presque full، وخرج لي message وتسوبريمات la vidéo et tout. قلت الله دوكا باش نعاود la vidéo، عييت ما نكذبش عليكم، mais قلت puisque مازال ما لحقتش l'aéroport، مازال راني في la phase d'atterrissage، معليش نقصرو شويه نديرو l'atterrissage كيف كيف. هنا راني في سان ديغو، enfin اسمحوا لي، في لوس انجلوس، لوس انجلوس. l'atterrissage ان شاء الله في la 24 gauche. نقصو la vitesse، نديروها 200، نديروها 180 باش نقصرو شويه باش ما نلحقوش تم. Voilà، والله غير ضاقت لي، parce que فاش ضاقت لي؟ Parce que مصباح راني نقصر، مصباح راني نهضر، حكيت على كلش، على الكورونا، على كلش. Déjà على الكورونا كنت تعرفوا، j'espère ان شاء الله ربي يحفظكم. J'espère راني ندير vidéo، j'espère ربي يحفظكم خوتي. ما قلوا من الخرجات، ولا قدرتوا ما تخرجوش ما تخرجوش، يعني vraiment se confiner. La vitesse ما حبيتش تنقص، سمحوا لي باك نجبدو هذا. Comme ça، اصبروا عليا بك نقصو la parce que مازال même ما درتش aucun flaps. Surtout نديرو flaps، نديرو flaps واحد، نقصو la vitesse maximum، نديروها 150. Oh là là، oh là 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 là، 126. تشوفوا الحال ولا alors نزيدو flaps. مازال même pas ما هبطش gear down، نديرو gear down باش نقصو la vitesse تاني كتر. La piste 24 gauche هاي ليك. Alors نهبطو في la 24 gauche هاي ليك، نهبطو منا ونيفاكيو على E13 ولا على AA ولا، المهم غنزيدو نهبطو شويه flaps et هادي c'est bon. Voilà، flaps. 1,000 feet stabilized, Mr. Perch altitude set. Ok, هنا on est bien, très très bien. Pour la vitesse de la 136 دوكا، شحال قعدنا من قبل؟ 126. Comme ça, flaps، نزيدو نمدو زوج les flaps parce que ما كنتش واجد، ما نكذبش عليكم. Approaching 2 2 4 4 left. Left. Vue passager droite, passager gauche. Allez, نحو الاخر. Hop là. 400. Je vais à gauche. 200. Vraiment ضاقت لي خاوتي من قبيله، وجدت كاع le vol ومن بعدا. Vous imaginez. ان شاء الله نديرو atterrissage شباب. 50, 40, 30, 20, 10. 80 knots. Voilà, bienvenue à Los Angeles خوتي. ندورو هنايا. 5,000 feet remaining. انا بانا نجري ولا غالب. تقلقت، لا تقلقت parce que كون فهمتوني باللي كي ديروا toute une vidéo déjà، وانا راني كاع ما على بالي هنا حنا ندير طاكسي وخلاص. من هيك alors TCAS. Comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. L'APU, très bien. Voilà, هنا نديرو steady لا off carrément. Voilà خوتي، bon معليش نعاود نقصر شويه معكم، شغل باين بلي ضاقت ليا. Bon, les flaps, c'est bon. هيا معليش، OK. Est-ce que démodite l'APU؟ Normalement démodite l'APU. Voilà. Bon, ونروحو نجو لهنايا ولا ندخلو منا. هيا دار منا. APU on. هناك غير طيارات كبار. Voilà، نجيبوها منا هنا. Gate 132. هذا خوتي باش نقول لكم، حافظوا على نفسكم مع الكورونا هذه، ربي يعافينا ويعافيكم. سيو كيفاش ما نقصوا ال contact، strict minimum, se confiner à la maison ولا قدرتو. Voilà، ربي يحفظكم. كي تخرجوا تاني ديروا هذيك ال masque et tout، لبسوا les gants, on sait jamais. خوتي ربي يحفظكم على كل حال ان شاء الله، يحفظ كاع المسلمين، يحفظ كاع العالم. Alors voilà، نشوفو وين رانا هنا. Voilà, très très bien. دوكا لا لا، voilà، نروحو نديرو l'atterrissage، نشوفو كاش كان. هبطناش مليح، انا كنت نجري. تمام هبط مليح. يلا voilà. Voilà.